سلام حبوباتي، كي راكم اليوم؟ نتمنى كامل راكم بخير، كل واحد راه يشاهد في هذا الفيديو راهو بخير. حبوباتي، قبل ما تشاهدوا الفيديو تاع اليوم اللي هو الكراكون تاع زبونتي، ما تنساوش انكم تدخلوا القناة ديالي Collection منار Fashion اللي هي هذه هي، تدخلوا تشتركوا فيها، تفعلوا الجرس باش توصلكم كامل فيديوهاتي وكامل الشعارات تاع القناة. ونرحب بجميع المتابعين اللي دخلوا القناة ديالي جديد، نقول لكم مرحبا وسهلا بكم عندي في قناتي، سواء في قناتي او في صفحاتي، مرحبا وسهلا بكم. حبوباتي، الفيديو تاع اليوم على الكراكو، هذا الكراكو نتاع زبونه غالية على قلبي، في عوض خالتي، في عوض ما نعزها اكثر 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 ما تتصور. هذا الكراكو نتاع بنتها، وغدوه دوك نحط لكم القفطان ديالها والقفطان نتاع عروستها اللي راح تديه لها في ال trousseau. Voilà القفطان، الكراكو هذا، العفو، الكراكو خدمت la robe نتاعو بالقطيفه والقماش ال doré هذا اللي من تحت. القماش هذا تحتاني حبوباتي لاني مدايراتو راهو قماش الحر، ماهوش تاع 50,000 و60,000، راني شريته ب145,000 المتر. Voilà، بالنسبة la veste راني طارزتها بال gommé، كما راكم تشوفوا فيها gonflé، راه الكريستال راه داخل في وسط الطارز كما راكم تشوفوا فيه. شوفوا bien، ها الطرز هذا راني خدمته بال gommé، هذا طرز راهو بال gommé حبوباتي، ماهوش طرز عادي. شوفوا مليح، شوفوا كيفاه طرزت، ما كانش كامل الاثر تاع ال gommé، كالعادة الخدمة نظيفة كما راكم تشوفوا فيها. Voilà، بالنسبة للكريستال ثاني راني خادمه غير بالكريستال الحر، خلطت لها les couleurs parce que هي كانت حابة بنتها mélange تاع الالوان، دخلت لها الكريستال العسلي، عنق حمام، crevette، cassite، يعني ما بين les couleurs اللي خدمت لها بهم خرج لها هايل بزاف بزاف بزاف. تصوير ماهوش عاطيه الحق تاع هذا الكاراكو. Voilà، كيما راكم تشوفوا قلت لكم يعني خلطت، درت mélange ما بين الكريستال وحاولت اني نوافق يعني ما بين les couleurs باش يكاسو بعضهم. درت الكريستال ال rose مع الكروفات، درت العنق حمام وخدمت لها بهذاك ال blanc cassé، خرج لها بزاف هايل، خرج لها بزاف هايل. Même القفطان تاعها والقفطان تاع عروستها ما نحكي لكمش على الفخامة اللي تجاو فيها. غدوه كي نحط لكم les vidéos تاعهم وتشوفوهم. هذا الفيديو انا حطيته غير spécial الكاراكو هذا، هو جاي chargé بزاف البنات. الا حبيتوا تشارجوا يعني كيما شارجات هي راهو سقاملها شوية. الا بغيتوا مثلا تنقصوا من السلعة ولا ديروا سلعه عادية كالعادة، كل واحد كل انسان راح نخدم له على حساب ميزانيته. هذا كيما راه complet طلع 3,900,000، يعني جاهز من كلش كما راكم تشوفوا في السلعة راهي حره. القماش اللي خدمة به راهو حر، ماهوش هذاك اللي جاي élastiqué ويتباع ب40,000، 55,000، 60,000 المتر. هذا راني شريته بالغلا البنات، هذا القماش ال doré. الطرز كما راكم تشوفوا فيه راني خدمته deux fois فوق ال gommé، الاثار تاع ال gommé ما كانش كامل، الكريستال وعاد داخل في وسط الطرز كما راكم تشوفوا فيه. الكريستال راني خدمة غير بالحر كما راكم تشوفوا فيه راه يبرق وحده. Même هذاك تاع عنق حمام راهو كريستال حر كامل كامل، مخدوم غير بالكريستال الحر حبوباتي. Voilà، اي استفسار على الكراكو هذا ولا على اي موديل خلوا لي في التعليقات، راح répondre عليكم. حبوباتي، الموديل هذا راني حطيت لكم في المانكا باه تشوفوا، malgré راه كبير بزاف بزاف على المانكا، على اني حكمته لكم يعني بال épingle باه تشوفوه ملبوس وتشوفوا la robe كيفاه خرجت ملبوسه. كنا نلقى les mannequins تاع les grandes tailles دوك نشريها لكم باش نعود نصور لكم فيها اللبسه تاع les grandes tailles. Malgré هذا راني حكمته ب l'épingle وماهوش باين كامل بلي راه كبير على المانكا او خارج عادي ملبوس. ودوك نحي ال gilet وتشوفوه كيفاه bien bien bien. Voilà حبوباتي، الموضوع الثاني اللي بغيت نحكي فيه، راني مدايره promotion بمناسبة راس السنه. اي موديل تاع طارز راني مدايره فيه promotion، سواء موديل خدمته انا ولا راح نجيبوه لي نتوما، l'essentiel اي موديل تاع طارز راني مدايره لكم فيه promotion. الاسبوع هذا راني نحكم في les commandes تاع الناس اللي رايحة تحكم، واي وحده جات commandات عليا في هذا الاسبوع راني راح نقصلها يعني في les prix كامل. اي موديل كما قلت لكم فيه طرز فيه promotion. l'essentiel اي موديل تاع طرز promotion، سواء اللي جبتهم ولا اللي خدمتهم. راني نحكم في les commandes الاسبوع هذا. اول جونفي راح نغلق les commandes. شهر السمانه الاولى والثانية تاع جونفي اني ما نقدرش نخدم فيها حبوباتي. voilà، اي استفسار خلولي في التعليقات، راح répondre عليكم، ولا اللي طولت وما répondيتش عليها تكلمني في رقم تاع التليفون احسن واحسن. رقمي راهو مكتوب امامكم، ما تنساوش انكم تكلموني حبوباتي. نخليكم مع فيديوهات واحدة اخرى، نخليكم في امان الله، تكملوا تفرجوا la robe وحدها بلا la veste كيفاه. خليكم، السلام عليكم.